كل يوم بنعيش في سباق، بنيجي ورا الشغل، ورا المسؤوليات، ورا الناس، وحتى ورا التوقعات. بس في لحظة بسيطة قليل قوي اللي بياخد باله منها، وهي لحظة قبل النوم. والشاب ده قرر يستغل اللحظة دي. اسمه أحمد، شاب عادي جدا، كان بيعاني من القلق والتوتر وفرط التفكير وتأنيب الضمير. كل ليلة بيحاول ينام بس ما بيقدرش، أفكار ومواقف، ندم وتوتر وصراع داخلي ما بيرحمش. وفي يوم هو بيقلب على الإنترنت قابلته جملة: اعرف نفسك قبل ما تطلب من الحياة تفهمك. الجملة دي خبرت فيه جامد، ومن اللحظة دي قرر يعمل حاجة بسيطة ولكنها غريبة. قرر كل ليلة قبل ما ينام يقعد 10 دقايق بس مع نفسه، من غير موبايل، من غير صوت، من غير أي حاجة شتت تفكيره، هو ونفسه وبس. وكان بيسأل سؤال واحد: ايه الحاجة اللي عملتها النهاردة وخلتني احترم نفسي اكتر؟ ما كانش دايما بيلاقي اجابه، وساعات كان بيكتب ولا حاجه. بس تعرف ايه اللي حصل؟ بعد اسبوع بدا ياخد باله من التفاصيل، وبقى يختار تصرفاته كويس عشان في اخر اليوم يبقى عنده حاجه حلوه يكتبها. احمد بدا يهدى ويفكر في الحاجات اللي فرحته، وبدل ما يغرق في غلطاته بقى يركز على التغيير الحقيقي، مش بس جلد الذات والكلام القاسي لنفسه. والمفاجاه بقى ينام اسرع من الاول، ويصحى الصبح وهو حاسس بطاقة حقيقية، مش مجرد جسم بيصحى وخلاص. وكل ده بدأ من لحظة بسيطة جدا، لحظة صدق حقيقي مع نفسه آخر اليوم قبل ما عينه تغمض. احنا ما نقدرش نغير الدنيا في يوم وليلة، بس نقدر نبدأ بنفسنا خطوة ورا خطوة. ابدأ من النهاردة قبل ما تنام، خد لحظة لنفسك، اطفي كل حاجة حواليك واسأل نفسك: ايه الحاجة اللي عملتها النهاردة وخلتني افتخر بنفسي؟ ولو ما لقيتش إجابة مفيش مشكلة، بكرة قدامك فرصة جديدة. بس خلي بالك، الفرق مش بيبان في يوم ولا حتى في أسبوع، الفرق الحقيقي بيجي مع الاستمرار. كل مرة تقعد مع نفسك، كل مرة تسأل السؤال، كل مرة تحاول تكون نسخة أحسن منك، انت كده بتبني شخص جديد، شخص بيختار، مش شخص بيجري ورا أي حاجة وخلاص، شخص واعي بنفسه ومرتاح وهو لوحده. ببساطة شخص يستاهل يعيش بسلام. اللحظة الصغيرة دي قبل ما تنام ممكن تكون البداية لحياة عمرها ما خطرت على بالك. وللأسف الطريق مش سهل، بس لو بدأت النهاردة هتشوف تغيير كبير بمرور الوقت. وكل ما تقعد مع نفسك كل ما هتلاقي خطوات جديدة هتقربك للنسخة الأفضل من نفسك. ابدأ من اللحظة دي وابني حياتك خطوة بخطوة. واوعى تنسى، لو النهاردة مفيش إجابة، بكرة فرصة جديدة. واستغل فرصة جديدة في انك تشوف الحلقات اللي فاتت، تستنى الحلقات اللي جاية، تكتب لنا في الكومنتات ايه الحاجة اللي عملتها النهاردة وخلتك فخور بنفسك. شارك الفيديو مع معارفك واصحابك لعلهم يستفيدوا، ولو احنا على اليوتيوب اشترك على القناة.